السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا من جديد. إذا إن شاء الله في هذه الحصة هذه غنقوم بشرح قواعد الفروع اللانهائية باش نعقلوا عليهم مزيان. علاش؟ حيت راهم مهمين جدا في دراسة الدالة. أوكي، إذا غنبدا أولا بالمقاربات. يلا شوفوا معايا. مثلا كنحسب واحد الليميت بحيث x يؤول إلى عدد أ. إكس يؤول إلى أ، يعني إكس مثلا يؤول إلى صفر، جوج، ناقص واحد، ناقص ربعة، إلى آخره. يعني أ عدد اعتباطي من R. كنحسب هاد الليميت ديال اف دو إكس، وكنلقى في النتيجة إما بلس أو لا موال لانفيني، إما بلس أو لا موال لانفيني. شنو غنعطيه في التأويل الهندسي؟ حيت كيقول لك احسب النهاية ثم أول هندسيا. عقلوا عليا مزيان. ملي كنحسب الليميت عند عدد وكتعطيني لانفيني، غنكتب لي هاد العجبه هذا سي اف يقبل مقارب معادلته اكس يساوي ا، بلا ما نقول لي مقارب افقي او لا مقارب عمودي، حيت كاين اللي كيكتب مقارب عمودي وكيعطيه المعادله ديال افقي، والاستاذ كيعطيه 0/20. اوكي، اذا بلا ما نكتب ديك افقي ولا عمودي، كنعطيه مباشره الصيغه ديال المقاربه ولا المعادله ديال المقارب. اذا نتمنى تفهموا هذه الاجابه هذا. نمشيو لحاجه اخرى. الحالة الثانية ملي كنحسب الليميت بحيث إكس يؤول إلى بلس أو لا موال لانفيني، يعني إكس يؤول إلى لانفيني ديال واحد الدالة إف دو إكس. هادشي راه غير قواعد، من بعد راه غنطبقوهم في دراسة الدوال. وكنلقى في النتيجة واحد العدد اللي هو بي، إما صفر، جوج، ناقص واحد، ربعة، ستة، ثمانية، إلى آخره. يعني بي عدد. كنحسب الليميت عند لانفين وكنلقى عدد، كنعطيه مباشرة هاد التأويل الهندسي سي اف يقبل مقارب معادلته إكغيك يساوي داك العدد اللي لقيت، يعني بي. مثلا لقيت في النتيجة ديال الليميت جوج، كندير إكغيك يساوي جوج. لقيت مثلا في الليميت صفر، كندير إكغيك يساوي صفر. ولكن امتى؟ ملي كنحسب الليميت عند لانفيني، ماشي عند شي حاجة أخرى. ملي كنحسب عند عدد وكنلقى عدد، هادي ما عندهاش تأويل هندسي. دونك هادو هما جوج المقاربات اللي عندي نعقل عليهم مزيان. غنمشيو لحاجة أخرى. الحاجة الثانية ولا الثالثة، ملي كنحسب الليميت إكس يؤول إلى بلس أو لا موال انفيني ديال واحد الدالة اف دو إكس. ملي كنحسب الليميت أو النهاية عند لانفيني وكنلقى لانفيني إما بلس أو لا موال انفيني، هاد العجب هذا راه ما عندوش تأويل هندسي. حيت كاينين شي علماء كيخترعوا شي تأويل هندسي. لا، ملي كنحسب عند لانفيني وكنلقى لانفيني ما عندهاش تأويل هندسي. شنو غندير؟ غندوز مباشرة للمرحلة الثانية. غندير عاوتاني النجمة الثانية. عقلوا عليا مزيان. ملي كتحسب عند لانفيني وكتلقى لانفيني، دوز للمرحلة الثانية. شنو غتحسب؟ الليميت يؤول الى موان او لا بلس لانفيني دائما. يعني الا كنا كنخدموا بلس لانفيني راه غنحسب دائما بلس لانفيني. الا كنت كنخدم بموال لانفيني راه غنحسب دائما بموال لانفيني. شنو غندير؟ غناخذ هاد اف دو اكس وغنقسمها على اكس فقط. هذه هي المرحله الثانيه. ولكن امتى؟ ملي كنحسب عند لانفيني وكنلقى لانفيني، ديك الساعات كنقسم على اكس. هذه عندها بزاف ولا ثلاثه ديال الحالات. الحاله الاولى ملي كنحسب هاد الليميت اف دو اكس على اكس وكنلقى صفر، كنلقى في النتيجه العدد صفر. شنو غنعطيه في التأويل الهندسي؟ غنعطيه سي اف يقبل فرع شال جميع، فرع شال جميع اتجاهه محور الأفاصيل.
اما بجوار بلس لانفيني او لا بجوار موال لانفيني حسب الليميت اللي كنحسب. الا كنت كنحسبها عند بلس لانفيني غندير بجوار بلس لانفيني. اذا مباشره ملي كنلقى العدد صفر غنكتب ليه هاد العجبه هذا صافي. سي اف يقبل فرع شل جميع اتجاهه محور الافاصيل صفر متعلق بمحور الافاصيل. اذا هذه هي الحاله الاولى. الحاله الثانيه دابا ما لقيتش صفر، حسبت هاد الليميت ما لقيتش صفر، لقيت في النتيجه بلس ولا موال انفيني واحد فيهم. حسبت اف دو اكس على اكس ليميت اف دو اكس على اكس ولقيت اما بلس ولا موال انفيني. غنعطيه التاويل المعاكس ديال محور الافاصيل، يعني سي اف يقبل فرع شل جميع اتجاهه محور الاراتيب. باش نفهم ملي كنلقى في الليميت اما بلس ولا موال انفيني كنعطيه سي اف يقبل فرع شل جميع اتجاهه محور الاراتيب، ولكن ملي كنلقى في النتيجه صفر كنعطيه محور الافاصيل باتجاه محور الافاصيل. اذا ها الحاله الثانيه. الحاله الثالثه دابا ملي كنلقى عدد غنرمز ليه ب ا، كنحسب هاد الليميت هادي وكنلقى عدد، هاد العدد ا يخالف صفر. علاش قلت يخالف صفر؟ حيت الا كان ا يساوي صفر غنعطيه داك التاويل الاول سي اف يقبل فرع شل جميع اتجاهه محور الافاصيل. ولكن الا لقينا شي عدد اخر يخالف صفر، مثلا ناقص واحد 4 6 8 10 الى اخره، هادي عاوتاني راه كاينين شي علماء كيعطيو هاد التاويل الهندسي يعني من عندهم، اوكي، وهذا الشيء راه خطا، هذه ما عندهاش تاويل هندسي. شنو غندير ملي كنلقى عدد؟ مباشره غندير النجمه الثالثه. شنو غنحسب في النجمه الثالثه؟ دائما كنمشي بنفس الليميت باش كنحسب اما بلس ولا موال انفيني. كندير اف دو اكس ناقص ديال الخاصيه. كناخذ هذا العدد اللي لقيت في المرحله الثانيه، كناخذ العدد اللي لقيت في المرحله الثانيه كنحطو وكنحط حداه اكس صافي. اذا اف دو اكس ناقص ا اكس، مثلا لقيت في هذه النهايه جوج غنحسب الليميت اف دو اكس ناقص جوج اكس، يعني اي حاجه لقيناها بلاصه ا كنحطها بلاصه ا. هذه عندها جوج تاويل اولا جوج حالات. الحاله الاولى غنكتب بلون مغير. الحاله الاولى الا لقينا اما بلس او لا موال انفيني في النتيجه، حسبنا هذه القضيه هذه ولقينا اما بلس او لا موال انفيني، غنعطيه سي اف يقبل فرع شل جميع اتجاهه المستقيم دو المعادله y يساوي اكس. العدد راه عندك اكس راه مجهول، يعني كتحط بلاصه داك العدد اللي كتلقى في هذه النهايه اولا في هذه المرحله الثانيه، يعني العدد اذا هادشي ملي كنلقاو بلس اولا موال انفيني. بقات لينا حاله اخيره. دابا ملي كنلقى في النتيجه واحد العدد بي، هاد العدد بي راه يقدر يكون صفر. اي عدد لقينا في النتيجه كنعطيه سي اف، يعني في التاويل الهندسي سي اف يقبل مقارب مائل، هذا كنسميه مقارب مائل. معادلته كنكتب y يساوي ax زائد b. كلشي عندك هنا. راه كتلقاه في المرحله الثانيه، b راه كتلقاه في المرحله الثالثه. اذا هادو هما الفروع اللانهائيه، وراه مهمين جدا في دراسه الداله. هما اللي كيعطيونا رؤيه او تاويل كيفاش غيكون المنحنى سي اف. دونك موعدنا ان شاء الله في حصه اخرى، وشكرا على التتبع والى اللقاء.